كل الدق، انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. حسي بيها يا جميل، ايوه يا جميل. مساء guys، بعد اختفاء يوم كامل بعد ما انكسرت اجري، so كتير اشخاص عم بيسالوني يطمنوا عني. انا منيحة تمام، ماشي حالي، انضربت عين بس it's okay، كله تمام. في كتير اشياء حلوة صارت، صح اجري انكسرت بس في المقابل صار في كتير اشياء، فعادي بقول بس الحمد لله. وانتو كيفكم؟ طمنوني عنكم. على فكرة الطقس كتير تغير علي لدرجة انه عم بقح واعطس واجري مكسورة. okay تمام. وعندي اشي مهم، عندي اشي مهم المشكلة، بس يلا بحاول اكون good هالكم يوم، طاقات ايجابية. طبعا في اشي نسيت احكيه، انا اخر فترة كثير عم ببلك ناس، حرفيا كل حدا عم يكتب لي كلمة مش حلوة على الشات عم ياكل block، لانه انا صراحة مش رح ياثر علي، يعني كل ما امحي متابعين اكثر كل ما ترتاح نفسيتي اكثر، فكل حدا بغلط ب story شاف انه user not found yes بيكون اكل block. هذا لا يعني اذا بلكت ناس معناتها شخصيتي مش قوية، بس خلص هذول المشاهدين بالذات موجودين وبيسبوا علي من زمان وفيش داعي لوجودهم، يعني فيش داعي لوجودهم، خلص ياكلوا block. ما ليش اخلاق صراحة ضلني اقرا تعليقات سلبية، كثير في ناس بتحبني على فكرة وكثير برد على ناس بتحبني، وإسا بصور لكم على فكرة اخر فترة ال request كيف كله كلام حلو، بس اذا بقرا مسبة هيك اللي بتكون مستفزة عن جد عن جد بمحيه بعمله block.